ربحت الريال اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحده، قسما بالله انا مصدوم مصدوم. الريال سالت معايا اليوم، شخصية البطل بانت في الاخر، فالفيردي اللي كينقذ الريال. كنرجعوا ننافسوا على الدوري، كل خسرنا ولا تعادلنا الدوري غير تزاه. البارسا ما كتخسرش، باقي كلاسيكو. انشيلوتي تعتق اليوم، انشيلوتي على شوية كانوا غيجريو عليه السلام عليكم. ولكن عرفتي انا كنتفرج في الماتش ما بقيتش عارف واش نشجع باش تخسر الريال وانشيلوتي يمشي بحاله، ولا نبقى مع الريال نلعبوا على الدوري. انشيلوتي ما كنظنش ما غيمشي، غيجريو عليه حتى الاخر ديال la saison، وكاين امكانية انه الى دا الدوري والكاس كاين امكانية يبقى مع الريال. المرشحين باينين، كلوب ولا سميتو تشابي الونسو. انا كنفضل كلوب، الخبرة عنده، خونا haut niveau، تريني مع ليفربول، ليفربول اللي كانت ماشي شي حاجة وردها شي حاجه، فرقه اللي تشد اي وحده تسلخها بمعنى كلمه. هاد العام تقصاو ضد باريس سان جيرمان. كلوب في الغالب هو اللي غيجي. الريال اليوم دارت nécessaire، وخا لاحظت بلي كاين عقم في الهجوم، الريال نقصات l'efficacité، ما قدروش يماركيو. ولكن ما نساوش بلي بيلباو حتى هي فرقه ماشي سهله، وفرقه اللي attention راهم classés quatrième. هادشي اللي كاين. على مدريد، السلام عليكم.